ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أنت السميع العليم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا